السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم المشتريات ديالي من اكسيون. صراحة الاثمنه مناسبة وبزاف ديال المسائل تقدروا تاخذوها وتهبطوها معكم لبلادكم ولعائلاتكم وصحابكم و souvenir ات صغار وصافي. بنبدا لكم اول حاجة بالسقاطه اللي زوينة اللي نبغيكم تجربوها. انا هادشي يلاه بديت نتقدى، مازال ما كملتش، يعني مازال ان شاء الله غادي نزيد من هادشي. دابا غير اول ما جبت هذا النهار انا شاركته معكم. اول حاجة بغيت نشارك معكم هاد الفواكه هادو واعرين، كيجيو فنين مالحين مقرمشين زوينين. البنات نبغيكم تجربوهم، déjà كنهبط منهم لعائلتي وكيعجبوهم وكنرجع نعاودهم، صراحة زوينين. ها نتوما خديت منهم 5 وخديت من هادو باقا غنزيد منهم حيت ثقل عليا ما قدرتش نجيب كلشي صراحة. هادو واعرين. خديت هادو، خديت هادي وهاد الحليوات حتى هما زوينين. نزيد كذلك شاركت معكم هاد القرعة د العطر، مازال نزيد منهم راحة زوينة ديال الرجال واعرة ريحتها. خديت هاد الشميعات هادي ديال ال fraise، هادي ديال ال fraise حتى هي، هادي ديال الخزامه، صراحة زوينين ريحتهم كتحمق خطيرة. خديت هادو وليدات الصغار، هادو هكا الطوموبيلات ديال الوليدات الصغيورين، ها هما. خديت هادي د la glace صراحة زوينة، في المغرب عييت نقلب عليها صراحة، ديك المرة ما لقيتهاش كنت نهبطها معايا. هاد الكورب، هذا البروفومو ديال كوربو صراحة زوين بزاف، جربته واعر واعر. هذا كاينه هادي ديال السيليكون ديال الجسم ديال الصابونه، واعرة حتى هي غزاله رطيبه فنه. هذه بغيت نهضر عليها بزاف لحقاش هذه vraiment كتستحق التجربة. ها نتوما فيها الكولاجين، gel nettoyant غزال فيه كلشي ديالو، ها نتوما واعرة صراحة ننصحكم بها البنات، وماشي غالية رخيصة، 2 اورو تنظن دايرة، ماشي بزاف ولكن واعرة البنات. عرفتي كي كتخرج الوجه في واحد ال brillant، في واحد l'éclat واعرة. ها هو خديت هاد 3 المهم باكيتهم تقطعات زوينين حتى هادو، كاين الرمان كاين ال fraise كاين الفواكه اللي بغيتو. خديت كذلك هذه ديال الضفار اللي كتنشف الضفره حتى هي زوينة. خديت هذه ديال ماساج ديال الوجه حتى هي خطيرة البنات واعرة. كاينه هذه عاوتاني حتى هي اللي بغى يدير الماسك لشعرو لوجهو عفوا الماسك لوجهو، ما كتقيسش الشعر ديالك يعني كتغطيه، والثوب ديالها زوين عنده في هذاك لاستيك في هذاك اللصاقه، يعني كدير القياس ديال وجهك. هذا حتى هو البنات تنصحكم به غزال، هذا ديال الجسم بعد ما كديري la cire مثلا، زوين صراحة الله، ما كيخليش داك الحبيبات ينوضوا. وخديت هادي قبل ما نمشي لهادي نوريكم بعدا هذا البنات، هادي خطيرة واعرة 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 حتى هي راني خديتها صراحة زوينة. خديت وحده ليا وحده لاختي حتى هي مصيفطاها ليها، ها هي فيها لتحت ديالها تقدري ديري به الماسك. وهذه البليصه اللي تحت النيف شي شوية كيكونوا غارقين، وهذه خلاص ديال الوجه كامل. فيها 3 الحاجات الاستعمالات واعرة الصراحة، 4 الاستعمالات. حيت هذه يمكن الماساج ما عرفتش هي الثالثة، صراحة زوينة هذه ورخيصه. هذا كديريه من تحت الكريم كيعطي واحد ال brillant في الوجه حتى هو كيجي زوين. انا نهضر لكم على هاد السيلفي، هاد السيلفي البنات راه خطير واعر واعر واعر، كيسهل عليك تهضري، كيسهل عليك تصوري، كيسهل عليك كلشي. ها شوف جميع الاشكال تقدري ديري بيهم. ها انت ها هو عندي déjà، انا كنت déjà شريته صراحة الله زوين كيستحق التجربة. هادي ديال الماسك حتى هي زوينة، كتديري الماسك مثلا تاخدي زلافه ديال الزاج كتوسخيهم وكيتسون، والله ما هذا احسن، فيها كلشي ديالها. خديت هاد la trousse حتى هي زوينة، ها هي كبيرة، ديت شي 3 اورو تنظن خديتها. ود الرجال حتى هما خديتهم، ها هما دايرين حتى هما شي 2 اورو، ها ديتهم لخوتي، هما كبيرين حتى هما ما شاء الله. ها. هما كبيبرين. خديت هاد la gaine، ماشي كيس ديال ال sport، la gaine في نفس الوقت، حتى هو زوين. ها هو هادشي 11 الاورو داير تقريبا. واخيرا خديت هادي واعره، هادي دايرة شي 4 اورو. شوفوا هادي خطيره، شوف واعرة، فيها جوج ديال الجهات، تقدري دير فيها les bijoux ديالك فاش تكوني مسافره. نمسحها لكم، سمحولي. هانتوما واعرة صغيرة، استعمال دائم، pratique الصراحة الله زوينه، عجبتني حتى هادي. هذا البنات بغيت نقول لكم عليها صراحه، هذه ماشي اكسيون ولكن اكوا صابوني واعرة. البنات اللي كيديروا العرق، كيديروا الريحة ديال العرق كتبقى فيهم، هذه efficace البنات، كتبقى حتى 7 ايام وكتشمي الريحة زوينة وما كتبقاش كديري الريحة ديال العرق بصفة نهائية. واعرة البنات، نتمنىكم تجربوها حتى هذه. المهم البنات هادو هما المشتريات ديال هاد المرة، ها هما كاملين. المرة الجاية ان شاء الله نشارك معكم الجزء الثاني والثالث اللي باقا غادي نشري ان شاء الله. ونخليكم على خير وبخير. والانسان يشري شي حاجة مجربه وحسن ما يشري شي حاجة عمره ما جربها، والاثمنه مناسبة. ونتمنى لكم تاخذوا هادشي وتجربوا منه. يلا تهلاو فراسكم.